والله تا من خلال هذا الماتش غنسول الناس واش نقدروا نديروا البطولة بهذا المستوى ولا لا. من خلال هذا الماتش هذا بان لي الماتش زوين، وبالنسبة l'équipe اللي عندنا تبارك الله مزيانه، نقدروا نحققوا بها البطولة ان شاء الله. وان شاء الله هاد la coupe ديالنا، ديما المغرب، ديما المغرب. اللعابه دخلوا في الماتش mi-temps الثانيه، كان ناقص عندنا في بلاصة حكيمي، ونقدروا ان شاء الله نديروا شي نتيجة ايجابية في هذه البطولة وغندوها ان شاء الله. الحمد لله على الانتصار. من خلال المقابلة هذه كيبان باللي المنتخب مازال خصو بزاف ديال الخدمه، حيث البطل وخاصو يبين الشخصية ديال البطل من البداية، من المباراة الاولى. حنا دابا هذا ماشي الوقت ديال النقد، هذا هو الوقت ديال المساندة وديال اي حاجة باش نجيبوا هاد la coupe، حيت ما خاصهاش تخرج من المغرب. بالنسبة لهذا الماتش، الصراحة كنا مخلوعين منه، لانه هو الوجه الحقيقي اللي غنبانوا به في البطولة كامله. première mi-temps تقريبا بنا عيانين، ما نكذبش عليكم انا، ما deuxième mi-temps شفنا بزاف ديال بلانات مزيانين داروا، كانوا جوج ديال الاهداف. كنتمنى ان شاء الله يحاول يخلينا ذاك الظهير ايسر، الصراحة صلاح الدين واعر ان شاء الله. شوف والله تا ماشي غنحلف لكم، ولكن بطوله غنجيبوها. الماتش كان زوين، mais خصو شوية الخدمة ان شاء الله. بهذا المستوى هذا اللي قدموه اللعابه اليوم نديو la coupe d'Afrique. خص غير شوية الصبر والجمهور يكون حاضر يشجع، فهمتي، ما يجيش ويجلس، وان شاء الله la coupe d'Afrique تبقى في المغرب ان شاء الله.